السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معالي جناب أفندينا لويس ال16 كان مجعمس في الجنينة بتاعت قصره بيطفح فطاره بيض وجبنة فرنجي، ووياه مرته الموزة الشديدة قوي اللي كان اسمها ماري أنطوانيت. طب عليه قائد من جيشه بيجري وعمال يتطفلح وبيقول له: سيدي وقع البستيل. لويس طفح اللقمة اللي كانت في خشمه، راحت لازقة في وش القائد وسأله وهو بيرجف وقال له: ماذا حدث؟ شغب. قائد الجيش مسح كل حاجة على وشه وجاوبه وقال له: لا يا سيدي، بل ثورة شعبية. الحاج عبد الموجود كبير هوارة كان سامع من أبو جده الحاج عبد الودود حكاية الثورة الفرنسية اللي كان حكاها له أنتيمو خبير الآثار الفرنساوي اللي كان جاي ينقب في الأقصر. علشان كده الحاج عبد الموجود دايما يقول لشباب الهوارة إن مش مستمخ قوي من اللي حصل في يناير. ديت كانت حاجة كده زي كرنفال شعبي، واحنا شعب نموت في الطقوس الشعبية من ايام الفراعين الله يرضى عليهم، ساترنا دنيا اخرة والله. وبعد منيهم جم الفاطميين اللي خلوا الشعب في دوامة طقوس شعبية ملهاش لا اول ولا اخر. تقدر تقول اني بستمخ شوية يعني من اللي حصل في يوم 28 يناير، لكن كل اللي حصل بعد كده ملوش عازة واصل. واحد من شباب هوارة سأله وقال له: طب ايش قولك في اللي حصل يوم موقعة الجمل يا جدي؟ الحاج عبد الموجود رد عليه وقال له: جمل ايه؟ جمل يبرك على صدرك ما تقوم، عيل تافه، ده كان لعب صغار. حصل ايه يعني يومها غير ان عيل قابض 50 جنيه ودخل بالجمل على الثوار فاكر لي نفسه ابو زيد الهلالي خليفه، وتقول لي موقع الجمل؟ الثورات اللي الواحد يستمخ منيها لازما وحتما يحصل فيها زي اللي حصل في الثوره الفرنسيه اللي بحكي لكم عليها. شباب هوارة اتحمس بسبب كلام الحاج عبد الموجود وسأله: وايه اللي حصل فيها يا جدي؟ كبير هوارة قال له: الثورة الفرنسية ما نجحت شيء وترستجت كده، ثورة بتستت من بين كل الثورات الا لما سقط اكبر رمز من رموز بطش نظام معالي جناب أفندينا الملك لويس ال16 طيب الله سراه، واللي كان اسمه سجن البستيل، وحررت كل المساجين مني كمان. المساجين دول يا ولدي كانوا بيقطموا من الارض قطم من العذاب، ايش ضرب ايش سلخ، الى كاد يا عيال ان العساكر الفرنسويه كانوا يعشقوا ويتحرشوا جنسيا بالمساجين دول، ولا كأن العسكر دول كلاب السكه. السجن ده كان مركز قوه الحكم في فرنسا، ولما سقط في ايد الثوار اتقال على الملكيه في فرنسا: يا رحمن يا رحيم. مش بس لويس ومرة الموزة الشديدة قوي اللي اتشمبروا، لا، ده أذناب الملكية وعملائها واللي احتجروا الشعب واتسلطوا عليهم كمان، غاروا في 60 داهية. العيال المؤرخين يحبوا يسموهم النبلاء، لكن أنا كبير الهوارة بحب أسميهم طبقة كبارات فرنسا اللي كانوا متحكمين في كل حاجة، جيش، داخلية، قضاء، إعلام، رغم انهم كانوا يدوب 1% من اهل البلد. غلطتهم انهم ما خدوش بالهم ان الشعب الفرنساوي بدأ يتسقف ويتنور زي حدانا هنا في هوارة، بدأ يجرى الدرانين اللي كانت بتتسرسب غصب عن النظام ويسمع لكلام الناس العاقلة، الناس اللي عاوزة توعية صح. اما الناس المسخة السمدة دي الشعب الفرنساوي نفض ليهم وقال لهم: جو تو هيل، ملكوش عازة عنديتنا خالص، عرفناكم على حقيقيتكم، دبوره وزن على خراب عشه. واحد من الشباب سائل الحاج عبد الموجود وقال له: وايه اللي حصل لما الثوار اقتحموا سجن البستيلا يا جدي؟ كبير الهوار رد عليه وقال له: اسمه البستيلا يا دحش، وهتلاقوه موجود في باريس المحطة، مش باريس الكوبري، بعد مونفلييه بمحطتين وانت راكب لمارسيليا. الشاب بأدب قال له: اسف يا جدي، ما تحكي لنا ايه اللي حصل عاد، غلطنا فيه في البخاري ياك. كبير الهوارة احتوى غضب الشاب وخد البوس بتاعه وقال له: الثوار يا ابن الفرطوس منك ليه لما نجحوا عاد في اقتحام سجن البستيل اكتشفوا انه ما كانش مجرد سجن، ده كان مخزن كبير قوي للأسلحة الخفيفة والمتوسطة. الشعب ساعتها ما توصاش، حس انه دخل مغارة علي بابا،
وفي لحظة صبح الشعب الباريسي بعون الله وفضله شعب متسلح، وكده انتزعوا إرادتهم وفرضوا دستورهم ودمعيتهم الوطنية، وفرضوا كمان رمز الثورة اللي وثقوا فيه وصدقوهم. طبعا شوية العيال الصيع النبلاء اللي كانوا فاكرين نفسهم سادة وبقية الشعب عبيد عنديهم فكروا قال يستعينوا بناس من النمسا والسويد وكفر أوروبا علشان يخمدوا الثورة دي. ويمكن يكون يا عيال، وده للأمانة يعني معلومة مش متأكد منيها، إن في نجع ولا اتنين في أوروبا بعتوا لهم رز، لكن كان خلاص سبق السيف العزل. واحد من الشباب سأله لكن إيه اللي خلى شعب فرنسا يهيج على سجن البرميل ده يا جدي؟ كبير هوار رد عليه وقال له البرميل ده يبقى أبوك يا سميدة، أبوك سميدة نفسه اللي تحفنا بخلقة زيك عار. ومع ذلك هداوبك يا ابن سميدة، اللي هيج الشعب الفرنساوي على فخامة جناب الملك لويس هو الظلم، البطالة، الأسعار اللي ولعت وكأنها جرن غلة واتسا برسج رمى فيه سيجارة بلا منتب عقب أحمر. لكن السبب الأهم إنه كان في مفكرين زي روسو ومونتسكيو وفولتير ياما اتكلموا علشان يوعوا الناس ويعرفوهم حقوقهم، يعرفوهم إنهم مش عبيد إلا اللي خلقهم، وإن النظام الصح هو النظام اللي ما يفرقش واصل بين ابن المدير وابن الزبال، زي ما قال من كامل يوم المسيو سفير بريطانيا العظمى ده في تدوينه على السخام ده اللي اسمه تيوب، لما كان طالب أنفار يشتغلوا حداه في السفارة: الثورة الصح هي اللي تحقق التغيير الصح، وانتوا خوتوني كل شوية يا ناير يا صابر يا جابر، جاتكوا أكسة والوكسة قليلة، بذمتكم في حاجة اتغيرت غير ان ضابط الداخلية اللي كان بيطخ عيار في الشعب بقى يطخ 2 و3؟ وعلى رأي المثل اللي قاله جان جاك أبو روسو في كتاب العقد الاجتماعي: لازما وحتما تمسك زمام الأمور بإيدك يا بقر أبيض